ألف ألف مبروك لمنتخبنا الغالي، ألف مبروك. ديما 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 الكاس، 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 ديما ديما. شو رايكم بفوز المنتخب؟ توب عمي، شنو احنا ابطال، جديدة علينا هي؟ مو جديده، وان شاء الله باللعبة الثانية والثالثة ناخذ الكاس. ان شاء الله. ان شاء الله، مبروك. ان شاء الله، ان شاء الله العراق منتصر، ان شاء الله العراق منتصر.